السلام عليكم، مرحبا بكم مع ام نعمه. اليوم ان شاء الله غنتشارك معكم هذا الدرس هذا اللون في اللون تحت الطلب ديال الاخوات. راه سبق ليا وتشاركت معكم بجوج الوان، غير رجعوا اخواتي للقناة راه غتلقاو التطبيق ديالو، وغنخلي لكم حتى الرابط ديالو في الصندوق ديال الوصف. الدرس اللي غنشارك معكم اليوم هو هذا اللون في اللون وتيجي بالعقيق. الا كنتو هكا خادمين شي موديل ديال العقيق وبغيتو دريس يجي معاه، فراه هذا الدرس ساهل في الخدمة وتيجي زوين. اولا حتى تكونوا خادمين راندا simple وتبغيو ديروا العقيق في الدرس، فهذا الدرس تيجي بهذا العقيق رقم 4، ما تيمحنش في الخدمة وتيجي حتى في الشكل ديالو زوين. نبداو بسم الله. في الاول غنبداو بالهرم، عاد غندوزو السطر الثاني غادي نركبو فيه العقيق. بالنسبة للعقيق راني خدمت بهذا العقيق هذا الزمرد رقم 3، درت هذا اللون هذا، يمكن لكم ديروا اي لون بغيتو. وبالنسبة للرقم راه هذا رقم 4 تيجي ساهل في الخدمة. الحرير غنخدم بالحرير مبروم على 3 ديال الشعرات، البرا ديروا البرا رقم 6. وبالنسبة للعقيق بقاو تجربوا البرا اللي دوز فيه. المهم هاد البرا رقم 6 راه داز ليا في العقيق رقم 4. نشد في الثوب، نهز هاد العوينة ديال الحرير، نعاود نشد الشدة الثانية، نرجع لهاد العوينة، نخلي الحرير فوق وننزل في هاد العوينة اللي تكونات، نشد في الثوب، ندير الزيادة من جهة الثوب ونرجع في هاد العوينة. نقلب الحرير فوق وننزل، نقاد هاد الضربة ما زيرتهاش مزيان، صافي. ننزل في العوينة الاولى، العوينة الثانية، ونشد في الثوب، ندير الزيادة من جهة الثوب، الزيادة هي 1، نخدم في هاد العوينة 2، نخدم في هاد العوينة هي العوينة الثالثة، نقلب الحرير فوق وننزل مع السطر، نخدم في العوينة الاولى، العوينة الثانية، العوينة الثالثة. نشد دابا في الثوب، صافي. هذا هو الهرم ديال 3. دابا مباشرة غندير الزيادة وما غاديش نكمل السطر، صافي راني كملت الهرم ديال 3. غنرجع في هاد العوينة، نعاود نشد في الثوب، ندير الزيادة ونخدم في هاد العوينة. المهم ملي تنكملوا الهرم الاول ديال 3 مباشرة نبداو الهرم ديال الثاني حداه، ما تنخليو حتى فراغ. ننزل في هاد جوج عوينات، نعاود نشد في الثوب، ندير الزيادة من جهة الثوب، 1 2 3، نقلب الحرير الفوق وننزل مع هاد 3 العوينات، 1 2 3، صافي. انا كملت دابا الهرم، مباشرة غنبدا هرم اخر. نشد في الثوب، ندير الزيادة، نرجع في هاد العوينة اللي تكونات، نعاود نشد في الثوب، ندير الزيادة من جهة الثوب ونخدم في هاد العوينة، نقلب الحرير الفوق وننزل مع هاد جوج عوينات، 1 2، هذا الهرم ديال 2. غنشد في الثوب، ندير الزيادة، نرجع في هاد العوينات بجوجات، غيولي عندنا الهرم ديال 3. نقلب الحرير الفوق وننزل مع هاد 3 العوينات، العوينة الاولى، العوينة الثانية، العوينة الثالثة، صافي. هذا الهرم ديال 3. مباشرة تنبداو واحد اخر، نشد في الثوب وندير الزيادة، نرجع في هاد العوينة اللي تكونات، نعاود نشد في الثوب، ندير الزيادة من جهة الثوب ونرجع في هاد العوينة، نقلب الحرير الفوق، نرجع في هاد جوج عوينات ونشد في الثوب، ندير الزيادة، 1 2. 3، نقلب الحرير الفوق ونزل مع هاد 3 ديال العوينات، يعني الهرم ديال 3 حتى نوصل لعند الثوب، نشد في الثوب ونبدا هرم اخر بنفس الطريقة. صافي اخواتي كملوا القياس اللي عندكم، كان عندكم كم دوروا معاه كامل، كان القب كملوه. غادي نكمل الحرير ونرجع لكم. راني كملت اخواتي الحرير بنفس الطريقة. دابا غندوزو للعقيق والاقواس. غادي نديرو الاقواس والعقيق بالحرير مبروم غير على جوج ديال الشعرات باش يدوز لينا من البرا، وباش ملي نضوبلوه في هاد العوينة هادي ديال الهرم ما تقطعش لينا. غندخل البرا في الراس ديال الهرم، نثبت الحرير ونزل لهاد العوينة. عندنا 3 العوينات، شديت في العوينة الفوقانيه ونزلت للثانيه، بقات لينا وحده لتحت نخليوها. غادي نركب عقيقة، العقيق الزمرد رقم 4، راه تيدوز بسهولة. صافي غندوز الهرم الثاني، غنجي للعوينه الثانية. صافي دابا تثبت هاد العقيقة، غنطلع للعوينه الثالثة نشد فيها ونرجع للهرم الاول، نشد في الراس ديالو، تندوزو الخيط المرة الاولى، تنحاولوا نخليو داك الخيط مطلوق على قياس الدورة على العقيقة. نرجع لهاد العوينة ونعاود نرجع لهنا، تيضوبل لينا الخيط يعني القوس ب3 ديال الخيوط. دابا غنلوح الحرير على يدي اليسار ونبدا نحبك فوق دوك 3 ديال الخيوطه، نديرو واحد القوس تيجي داير بالعقيقه. بغيتو تحسبوا هاد الحبكات تحسبوهم باش يجيوكم الاقواس كلهم قياس واحد. هذه هي الحبكة الثالثة، الرابعة، الخامسة، السادسة، السابعة، الثامنة، التاسعة، 10، 11، 12. المهم بالنسبة للاخوات اللي يلاه باديت هما اللي يحسبوا، اما اللي تكونوا تيخدموا راه صافي تيوليو غير يخدموا عينهم ميزانهم. دابا راه 13، 14. المهم شوفوا غتبقاو تعمروا في القوس حتى يعمر القياس اللي جاكم. المهم القوس يجي عامر باش يبقى واقف. ملي كملت التعميره ديال القوس شديت في نفس العوينة، نزلت العوينة الثانية، غنركب عقيقة بنفس الطريقة كيف ما درت في الاولى. بالنسبة اخواتي للبره الا ما داز لكم 6 من العقيق ديروا 7. غنجي العوينة الثانية في الهرم ونعاود نطلع للعوينه الثالثة ونرجع لهنا. دابا شوفوا كاين واحد الخويط هنا، ملي كملنا التعميره ديال القوس وشدينا في العوينة عندنا واحد الخويط هو اللي تنشدو فيه. غنعاود نرجع لهنا باش نضوب القوس، تيضوب لينا ب3 ديال المرات. نعاود نرجع لهنا. صافي هنا اخواتي تقطع ليا الحرير، كاين شي مرة الحرير تيكون راشي. المهم غادي نوري لكم كيفاش يمكن لينا نركبوا الحرير واخا يتقطع في الوسط ديال الخدمة. راني ركبت خيط اخر، غنجي لهنا شفتوا غنخدم على الخيط، غنضرب هذا الضرب هنا ونرجع لهاد العوينة هادي. صافي راني ضوبلت القوس ب3 ديال المرات، واخا تقطع الحرير راني كملت، وبطريقة اللي ما تيجيش بيه الحرير كاع راه راكب تماك. صافي غنبقى نعمر في القوس حتى يولي عامر مزيان. تنحاول نشد غير داك الخيط اللي تقطع ليا حتى نعمر القوس، وغادي نخدم فوقه واحد الضربة وديك الساعة غنقطع. المهم عمروا القوس مزيان باش يبقى واقف ما يتنا ما والو. صافي ملي تلقاو القوس انه عمر، الا جرينا دوك الحبكات ولقينا باقي الفراغ تنزيدو فيه. صافي وغادي نثبت في نفس العوينة شفتوا. صافي دابا غنحيد داك الخيط وغنكمل الخدمة ديالي عادية. ننزل لهنا العوينة الثانية ونركب عقيقة بنفس الطريقة، وندوز للهرم اللي مقابل معاه نشد في العوينة الثانية. صافي تنزيروا هذا الخيط ما تنخليوش العقيقة مرخيه، تندوز العوينة الثالثة ونجي لهنا. هنا كاين واحد الخويط، ملي تنكملوا التعميره ديال الهرم تنعاودو نشدو في نفس العوينة تيولي عندنا واحد الخويط هو فاش نشدو. صافي القوس راه تيجي مضوبل ب3 ديال المرات. غنلوح الحرير على يدي اليسار ونبقى نحبك حتى نعمر هذا القوس مزيان. داكشي علاش اخواتي قلت لكم الحرير ديال الاقواس ديروه مبروم غير على جوج ديال الشعرات، الهرم ديروا على 3 باش يجيكم الضرس واقف، اما الاقواس من الاحسن ديروه غير على جوج ديال الشعرات. صافي ملي تنعمروا القوس مزيان تنزيروا بحال هكا، اللي بالينا باقي الخيط خاوي تنزيدو نعمروه. صافي ونشد في نفس العوينة، شفتوها ملي كملت القوس وشديت في نفس العوينة راه تماك فين تيتكون لينا داك الخويط اللي غنعاودو نرجعو فيه. صافي تنركب العقيقة، نمشي مباشرة للعوينه الثانية، نطلع للعوينه الثالثة ونرجع لهاد الخويط هذا نشد فيه. ما نزيرو هاد الخيط ما نرخيه، نخليه على قياس الدورة ديال العقيقة. صافي تنمشي للهرم الثاني ونرجع لهنا عاوتاني تنطوبلو هاد القوس بثلاثة ديال المرات. غادي نحبك على هاد 3 ديال الخيوطه. المهم تتبقاو تخدموا حتى تيبان لكم القوس راه عامر مزيان باش ما يتناش ويجي القوس واقف. صافي اخواتي ملي تنعمروا القوس مزيان راه تنشدو في نفس العوينة، وبنفس الطريقة نركبوا عقيقة اخرى ونمشيو للهرم العوينة الثانية، نعاودو نطلعوا العوينة الثالثة ونرجعوا، وغتكملوا اخواتي بنفس الطريقة حتى تكملوا الخدمة اللي عندكم كاملة. غادي نوري لكم الدرس. هذا هو الدرس اخواتي، شفتوه اللون في اللون، الصراحة راه تيجي زوين. كان عندكم هاكا شي موديل ديال العقيق وبغيتو دريس اللي يجي معاه فديروا هذا الدريس، ساهل في الخدمة وحتى الشكل ديالو زوين ما تيتنا ما والو. كنتو دايرين راندا عادية وبغا تدخلوا العقيق راه يمكن لكم عاوتاني ديروه. شوفوه بجوج الالوان وشوفوا بلون واحد، بجوج الالوان راه كاين تطبيق في القناة بلون واحد راه هو هذا. نتمنى الفيديو يعجبكم، نتمنى الشرح يكون واضح هنا الاعجاب ديالكم. الا عجبكم الفيديو ضغطوا على زر الاعجاب، اللي ما شاركش في القناة تشارك. مرحبا بكم كاملين في قناة تعليم راندا مع ام نعمه، وشكرا لكم. السلام عليكم.